أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد من فيديوهاتنا. بالفيديو اللي فات بدأنا بالتعرف على الراسبيري، لكن للأسف الوقت ما أسعفنا لحتى نكمل بهذا الموضوع، لذلك حنكمل هلأ بهذا الموضوع على الراسبيري ونشوف كيف نبدأ العمل عليها. أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمحوا لي نكمل بالفيديو هاد عن الأشياء اللي ما قدرنا نكمل عليها بالفيديو اللي مضى. بالفيديو هاد رح نبدأ بتوصيل الراسبيري وتنصيب النظام عليها لحتى نشوف كيف بدها تشتغل. هلأ بتنصيب النظام في إلنا طريقتين الحقيقة، والطريقة المستخدمة اللي بدنا نشتغل عليها الآن هي مانا الأفضل، ولكن هي الأنسب للميموري كارد ال4 جيجا، لأنه كتير من الناس لما بدها تجرب احتمال كتير كبير تجرب على 4 جيجا، فلذلك فكرت بأنه أعمل الفيديو هاد على 4 جيجا، والفيديو القادم إذا الله راد ممكن أعمله على 16 جيجا أو 32 جيجا SD كارت. زي ما احنا شايفين بالصورة هون، أول شي الراسبيري محطوطة في مكان ضيق جدا فوق السماعات تبعي، فهي ميزة إنه أنت بأي مكان ممكن تحطها فيه. بنبدأ بتوصيل كرت RG45 اللي هو كرت الشبكة، زي ما احنا شايفينه الكابل الأبيض وزي ما عم بيأشر عليه السهم. موصلين على USB، موصلين الماوس والكيبورد، وموصلين مخرج لكرت الشاشة اللي هو HDMI، وموصلين الباور سبلاي اللي هو USB Type C. هلأ بعد ما توصلت وحطينا الكرت تبع الميموري كارد في مكانه، أصبحت جاهزة لأنه تشتغل. بس لحظة، إحنا بنحط كرت الميموري كارد بدون ما ننزل عليه النظام، كيف بدها تشتغل؟ صحيح، هي بهي النقطة مختلفة شوي عن الكمبيوتر. يعني بالكمبيوتر عادة بيكون القرص الصلب موجود ضمن الكمبيوتر وبعدين بننزل عليه النظام، بس بالراسبيري الحكاية معكوسة. نحن رح نضطر نفك كرت الميموري كارد هلأ ونوصله على الكمبيوتر، إما عن طريق المكان المخصص له زي ما احنا شايفينه هلأ، أو عن طريق بيت للميموري كارد يركب بمكان USB اللي متوفر عندك، ممكن تشغله. وبعد منا حنبدأ ندخل على موقع الراسبيري ونختار منه نظام التشغيل. نظام التشغيل اللي حنختاره وزي ما احنا شايفين بالصورة هو نظام الراسبيري اللي مبني على ديبيان، ولأنه احنا رح نختاره يركب على الميموري كارد ال4 جيجا، فهو بالتأكيد ما رح يكون فيه واجهات سطح مكتب، لأنه لحتى نحط بواجهات سطح المكتب فأصغر ميموري كارد لازم نحطها هي تقريبا 16 أو 8 جيجا بايت لحتى يقبل واجهات سطح المكتب ونصير نقدر نشوف الواجهات بالشكل الرسومي مثل أي كمبيوتر آخر. لكن بما أنه الميموري كارد تبعنا 4 جيجا، فإحنا رح نضطر نحمل نظام التشغيل ولكن بدون واجهات. طبعا السؤال انه بدون واجهات كيف بدنا نشتغل فيه؟ هلأ الحقيقة انا رح احاول قدر الامكان اني ابسط المواضيع قد ما فيني، بس بضل الموضوع في البداية قد يكون فيه شوية صعوبة، واذا انت شعرت نفسك او انت انه الموضوع صعب عليكم، فالأفضل إنه تجيبوا ميموري كارد 16 أو 32 جيجا وتحمل عليها مباشرة نسخة النظام تبع الراسبيري، ولكن نسخة الديسكتوب، بحيث إنه أنت تشوف قدامك على الواجهات كل شيء عم بيصير على الواجهات زي ما أنت بدك. طبعا الموضوع يرجع إلك أو إلك. خلونا نبدأ ونشوف كيف بدنا نبدأ مع
نظام تشغيل الراسبيري. هلا أول شيء بدنا نروح نتوجه على موقع الراسبيري مباشرة. بس نتوجه عليه وندخل على الموقع. في عنا حسب ما احنا شايفين بالصورة طريقة الدخول على السوفت وير، لأنه احنا هلأ بهمنا السوفت وير، فبنبحث على السوفت وير وين وبنضغط عليه. بالسوفت وير لازم نحمل البرنامج الخاص بالحرق نظام التشغيل على الميموري كارد. هلأ هذا البرنامج الحقيقة في له 3 نسخ زي ما احنا شايفين قدامنا، نسخة خاصة بالويندوز وهي اللي رح نستخدمها، ونسخة خاصة بالماك للناس اللي بيستخدموا كمبيوترات الماك من أجل حرق النسخة على الميموري كارد، ونسخة للأبونتو الناس اللي بيحبوا يستخدموا الأبونتو كلينوكس ويشتغلوا عليه لحرق النسخة. خلينا ننزل نحمل النسخة وننصبها ونشوف كيف بتشتغل النسخة بعد التنصيب. هلأ بعد ما نصبنا البرنامج بنختار نظام التشغيل اللي احنا حابين نشتغل عليه. طبعا زي ما حكينا بالفيديو السابق انه الراسبيري الى انظمة متعددة والى استخدامات متعددة، لذلك هون رح نشوف مجموعة كبيرة من الانظمة ممكن نشوفها. هلا احنا بيعنينا من هاي النقطة هن 2، الراسبيري او اس 32 بت واللي هو هون عم بينصحنا فيها ان هاي نسخة لدبيان مع الديسكتوب، بس هاي للأسف على الميموري كارد تبعنا ما رح تشتغل صحيح. ليش؟ لأنه احنا الاس دي كارد تبعنا 4 جيجا، وهي لحتى تفرد محتاجة بالمرتاح ل5 جيجا تقريبا مع الابديت تبعها. صحيح هي بتنزل ب 1.2 جيجا بايت، ولكن لما بدها تفرد على الاس دي كارد اجباري بدها تاخد مساحة كبيرة، لذلك احنا ما بنقدر نشتغل على هاي. الحقيقة انه احنا بدنا ننزل على اللي تحت منها لحتى نشوف بالاذر شو في. بالاذر في عنا الراسبيري او اس 32 بت لايت اللي هي خفيفة، النسخة الخفيفة اللي هي نص جيجا، وعلى التحديث بتوصل تقريبا ل3 جيجا، وهي اللي احنا محتاجينها ورح نشتغل عليها ان شاء الله. رح نضغط عليها لنحملها، نختار اس دي كارد تبعنا ونقول له اكتب، بيعطينا رسائل تحذير انه انت رح تكتب على الاس دي كارد هاي. بدي اقول له نعم، وبعدين منا بيبدا عمليه الكتابه على الاس دي كارد. رح اسرع الفيديو هون شوي لحديت ما نوصل للنقطه النهائيه بالكتابه. بعد منا حتصير الميموري كارد جاهزه لاني احطها بالراسبيري تبعي واشغلها، وحنشوف كيف. هلا بنشغل الراسبيري من خلال جك الباور زي ما احنا شايفين. بندور المروحة بتشتغل الراسبيري، بنشوفها على الشاشة بنلاقي انه النظام عم بيقلع. بياخد وقت تقريبا من دقيقة ل3 دقايق لينتهي الاقلاع تبعه. طيب وبعد ما اقلعت الراسبيري كيف بدنا ندخل عليها وكيف بدنا نتعامل معاها وكيف بدنا نحملها برامج ونشيل منها برامج؟ الحقيقة انه في عنا شوية تحديات لازم نبدأ فيهم لحتى نعرف كيف بدنا نشتغل. هلا هن تحديات مش كتير كبار يعني، بس عنا 3 تحديات. اول تحدي اللي هو انه كيف بدنا نقدر نتعامل مع الراسبيري وهي بهذا الوضع ما في لها اي واجهة، هذا اول تحدي. طيب وتاني تحدي بعد ما دخلنا على الراسبيري كيف بدنا نشتغل فيها، وثالث تحدي شو البروتوكول اللي بدنا ننزله ليساعدنا لأنه نتواصل معها. هدول 3 تحديات هن الأساسية الحقيقة وهن المهمين. هلأ بالنسبة لأول تحدي عنا اللي هو إحنا كيف بدنا ندخل على الراسبيري، جواب هذا التحدي أعتقد كتير سهل. رح نستخدم اسم مستخدم وكلمة مرور، يعني بالإنجليزي اليوزر نيم والباسورد، لحتى نقدر ندخل على الراسبيري. طيب ودخلنا على الراسبيري. هلأ بس دخلنا على الراسبيري أول شغلة بنفكر فيها إحنا كيف بدنا نتواصل معها. طيب إحنا بنتواصل مع الراسبيري عن طريق بروتوكول TCP/IP. هذا البروتوكول لوحده ما بيكفي، إحنا محتاجين يكون معه طبقة حماية. هاي الطبقة اسمها Secure Socket Shell اللي هي SSH.
وهاي الطبقة الشباب تبع الشبكات بيعرفوها منيح، خصوصا اللي بيشتغل بمجال الاستضافة والسيرفرات. إذن احنا حنبدأ بالموضوع واحدة واحدة. أولا اليوزر نيم والباسورد. اليوزر نيم والباسورد للراسباري بيجي بشكل افتراضي معاها اللي هو البي اي والراسباري، يعني اليوزر نيم بي اي والباسورد راسباري. بس دخلنا بنستخدم التعليمة الخاصة بالهوست نيم سبيس داش اي كابيتال لتر لحتى نشوف عنوان الراسباري على الشبكة المحلية تبعنا، يعني العنوان اللي رمالي اياه الراوتر المحلي لإله، لأنه إحنا بهمنا هذا العنوان لحتى نتواصل معها. والشغلة الثالثة بهمنا نفعل بروتوكول ال SSH منشان نقدر نتواصل عليها من كمبيوترنا أو من اللابتوب تبعنا. هلا لحتى نفعل بروتوكول ال SSH المفترض إنه نكتب التعليمة الصغيرة الحلوة هاي اللي هي sudo space respy dash config لحتى يفوتنا على إعدادات الراسبيري أو على القسم الخاص بإعدادات الراسبيري. وبهالقسم هذا نقدر نعمل أشياء كتير كتير كتير، مثل تغيير كلمة السر، تفعيل منافذ ومداخل ومخارج الراسباري، تفعيل ال SSH أو إغلاقه، وأشياء تانية كتير. بس إحنا رح ندخل هلأ بمهمة محددة، هي إنه نفعل ال SSH. هلأ بعد ما ندخل على الإعدادات بندخل على رقم 3 Interface Options، ومن خلال الانترفيس اوبشنز بنختار ال SSH، بنضغط عليها بيطلع لنا رسالة تحذيرية انه انت متأكد انه انت بدك تفعل هذا البروتوكول على الراسباري. بنقول له نعم يس. بعد الضغط على يس بيطلع لنا رسالة تانية بيخبرنا انه ال SSH اصبحت مفعل. بنقول له كمان اوكي، وبنضغط على الفينيش. بتقوم الراسباري بتعيد الإقلاع فقط في المرة الأولى، بس تعيد الإقلاع الراسباري بتكون أصبحت جاهزة للعمل من خارجها، يعني بيكون بروتوكول SSH أصبح فعال على الراسباري. هلأ بدنا نشوف كيف بدنا نجربه. هلأ لحتى نبدأ التجريب تبع ال SSH، أول شيء بنكتب بالكمبيوتر تبعنا بخانة البحث CMD زي ما شايفين بالسهم. بتقوم تفتح لنا الشاشة السوداء اللي شايفينها قدامنا. بهاي الشاشة السوداء بنكتب SSH space PI اللي هو اليوزر نيم at الاي بي تبع الراسباري اللي على الشبكة المحلية اللي هو 192 168 70 100، وبنعطيه انتر. لأول مرة تجيني رسالة انه انت متأكد انه انت بدك تعمل اتصال SSH على هذا المخدم، لانه هلا الراسباري هي تعتبر مخدم بالوقت الحالي. بدي اقول له نعم يس، وما بكفي اكتب حرف واي، لازم اكتب اليس كاملا YES. بس كتبتها بيقول لي من فضلك ادخل الباسورد. بحط له الباسورد تبعنا اللي هو راسباري، مباشرة تطلع لي BI@راسباري. معناتها أنا هون أصبحت من خلال هاي الواجهة أنا عم بتصل مباشرة بالراسباري. ورح نعمل هلأ أبديت لحتى نشوف إنه كيف عم نخلي الراسباري تعمل أبديت من خلال الكمبيوتر تبعنا. خسارة إنه وقت الفيديو مرق بسرعة وما حسينا فيه مع بعض. مانا مشكلة، إحنا رح نستمر بإذن الله، ورح تستمر المعلومات تباعا عن هذا الموضوع. بس أنا طمعان بصبركم على نفسكم أولا وعلي ثانيا، لحتى تكتمل الصورة ونشوف مع بعض كيف بتصير بالنهاية. شكرا لكم وشكرا لمتابعتكم. إلى اللقاء.